واليوم مشوارنا على المكسيك وأطيب سندويشات فاهيتا، ومع هالمنظر هذا اللي بيدوب القلب وبيشل. بمقلاية على نار عالية بنزل شرايح الدجاج المتبلة ببهارات حتنكتب تحت ال post، ومنقوعة بالبراد ساعتين من 5 ل7 دقايق لحتى تنضج وتغير لونها. بشيلها على صينية تانية، وبنفس المقلاية بنزل الفطر ال fresh بس لحتى يدبل، بضيف عليه بصل جوانح وفليفلة الملونة وبقلبهم، وبضيف عليهم نفس بهارات تتبيلة الدجاج. برجع عليهم الدجاج وبقلبهم. وللصلصة اللي هي اختيارية، بس أنا شفتها على اليوتيوب كتير عجبتني عند شيف أحمد اللبناني، بنزل بصل مفروم وتوم وفلفلة حادة وبقلبهم كتير منيح مع بعض، بندورة ومعلقة صلصة بندورة وشوية مي، أوريجانو وسكر، وبضربهم بالميكسر وبضيفهم على الدجاج. لصلصة الجواكامولي على الأفوكادو المهروسة بنزل عصير ليمون، بصلة وكزبرة خضراء وبندورة، فلفل أسود وفلفلة حمراء وملح، وبقلبهم كتير مع بعض. وما تنسوا تشلفوا البذرة عليها لحتى ما يتغير لونها. على خبز التورتيلا بنطبق سندويشاتنا، بضيف الصوص، أجبان وفيرة والدجاج، وعلى الشواية بدهنهم بفرشاية بزيت أو زبدة لحتى يتحمروا معي ونشوف هالمنظر الجميل هذا ويدوب قلبنا وراه. واستمتعوا مع أطيب فاهيتا، وصحة وهنا على قلوبكم. وبس والله.